الله يحفظك، لما بغيناك توضح لنا المشاهدين كيفاش هاد ال préparation، كيفاش هاد. هذا هو ستيلان 49 اللي كيدخل من الديوانه، قانوني هو هذا. قانوني هذا؟ هذا قانوني 49. اييه. هذا. هاد البيستون ديالو، voilà. هذا هو اللي كيعاودوا دابا ديك la machine، كيعطي ب 80 90. هذا دابا حاطين فوق la machine بوحدو، ولا برد لا والو، غيشد حتى 100. هذا. ولا الا كان حابسو البرد ما غيفوتش 50 40، حيت هذيك la machine ماشي هي الموتور، كيعاكسو البارد، العقبة deux places. هذا غنحطو دابا، اي موتور غنحطو فوق la machine غيدور اكثر من ذاك العدد ديالو، حيت كتكون حابسو لا برد لا ريح لا عقبه لا والو. يعطي السرعة اكثر. السرعة اكثر. بحال دوك الناس كيدوا لهم moteur standard، راه حشومه، هادشي راه ما خدامش، حيت هادشي كيدخل من الديوانه، شي خاص يحبسوه هما. هذاك الشيء اللي كاين، خاصو يحبسوا هما هادشي. بحال دابا هذا ال moteur standard يقدر الموتور ما يبقاش غير يركبوا لهم حتى ال client، حيت هذا اصلا ما كيتحركش، راه 49 صغيره، هذا مع باش 33. هذا هو اللي كاين. كيفاش كتشوف هاد الضجة ديال هاد الماطر؟ هذه عندهم هاد الفكرة غلط، هذه ديال هذيك ديال العبار ديال فوق الموتور، فوق la machine، عبار هذيك ما ما هذيك ما هي شي حاجه. الموتور كيمشي ضد البرد، ماشي غتحطو فوق واحد الماكينة غادا تعبر فيه. هذيك البرد راه خدام، ماشي خدمة والو. ال centre ولا حطيتيها centre و ال centre ولا حطينا. ولا حطيتيها، لا حطيتيها فوق la machine راه تقدر تحط حتى 90 100. هادشي 110 320 تلوحه فوق ديك la machine. هاد الموتور كيدور خاوي، ماشي كيدور عامر عليه التشاقل deux places في البرد. الموتور دابا كيدور خاوي، ماشي هو كيدور عامر. وعلاش نهار الاول دخلتوا هاد الماطر اصلا من؟ ودابا داك ال expert اللي كيدخل هادشي هو اللي خاص يتحمل المسؤولية ديال هادشي، وهاديك الساعة اللي كتدخل كاملة في الديوان هما كلشي كيدوز، عارفين هادشي، حيت هذا الموتور هذا راه ماشي هو هذا. هو هذا. ها نشوف دابا، هذا راه نيت 49 ولا ما عرفت 50 كيصاوب فيه مولاه دابا هنايا، ولكن راه نفس المشكل. دابا هذاك السيلندر الصغيور راه هو نفس المشكل، يقدر يشد حتى 80 90 هذا. بيرسون هو هذا 110. دابا هذا مازال هذا اللي هضروا عليه، هذا كان حنا كنتقبلوا هادشي، ولكن فاش تولي البيستون هذا، تولي ال client مثلا شاري موطور مسكين كيترزق له، تحيدوا ليه موطور، حشومه. البيستون ديال la maison هو. وهذا تا هو كيحيدو، هذا لا داز في la machine تا هو يقدر غيتحيد واحد حساب السيد غيقود موطور ولا اش غيدير ليه؟ حسن يدير التيكار ولا ما يبقى يشري موطور بمليون، مسكين يديو ليه موطور ديالو كيترزق به الله، صافي حسن يحيدوا هاد المواطر كاع. حسن يحيدوهم. يحيدوا. حسن يحيدوهم. صافي ويخلوا الناس. راه الدولة خصها تتحمل المسؤولية ديالها في حقيقة في هذا الشيء هذا، ماشي يحقروا على الطبقة الضعيفه. ما يعبروش هاد المواطن ديال يعبروا. شو الحيط قصير. نعم، احنا مع محاربة الحوادث ومع كذا ومع تطبيق القانون، ولكن تطبيق القانون بواحد الشكل يكون قانوني. قانوني. هذا السيلندر كما كيقول لك السيد هنا راه هذا يقدر يشد 80 90، هذا اللي خارج اللي كتقولوا انتم راه خارج كذا ما كذا. الكلمة الاخيرة الله يحفظك اللي غتقول لهاد الناس، الرسالة اللي غتوصل لهم. نوصلوا لهم الله يهديهم علينا وصافي، هادشي اللي غنقول لهم، حيت هذاك المواطن كيكسبوهم الناس الدراوش. الناس اللي عندهم فلوس ما كيركبوش على المواطن. الناس اللي عندهم فلوس كيشريو ولادهم الموطور ب 14 مليون 16 مليون، هادو كيشريو من الناس فقراء كيترزقوا الله، كيدير النعناع، كاين اللي كيدير ليه الحوت، كلش كيدير على هذا الموطور، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. طلبوا الناس الله يهديهم وصافي. بغيت تبقوا هادشي تبقوا على السكوترات، تبقوا على كلشي، ماشي تبقوا على الموطور. السكوترات، السكوترات ما نطبقش على السكوترات. السكوترات تا هما 49 موطور كدير شي 160 140 كاع ما كيهضروا علينا، خارج هو بلاكه صغير. هادشي اللي غنقولوا للناس، الله يهديهم وصافي. الله يهديهم. السكوترات تقدر تشد 90 100. تشد تفوت 90. ياه. تفوت فايته. هادشي اللي كاين اخويا. تحية لك، شكرا اسيدي. يحفظك خويا. الله يحفظك. نتمنى لي تطلع partager هذا الفيديو، الله يحفظك.